السلام عليكم. يا أيها القس البروتستانتي، أكيد فاكرين القس البروتستانتي اللي رد على بعض فيديوهاتي ورددت عليه وأثبتت بالأدلة صحة كلامي وبطلان كلامه. خرج هذا القس من فترة بسيطة بفيديو آخر للرد علي، لكن هذه المرة لم يأتي وحده، لكنه استعان بصديق، ويزعم أن صديقه هذا هو باحث في مخطوطات القرآن. وفي الفيديو الاتنين بيحاولوا انهم يردوا على فيديو لي بعنوان مخطوطات القرآن تكتسح مخطوطات الكتاب المقدس. اليوم ان شاء الله هنرد على رد القس البروتستانتي وصديقه الذي يزعم التخصص في مخطوطات القرآن، وهنكشف كذبهم وتدليسهم وخداعهم، وايضا هنكتشف انهم بيتبعوا منهج غير علمي بالمرة، وكل هذا كي يخدعوا المسيحيين. الفيديو بتاعهم مدته ساعة ونص، فبالتأكيد رد عليهم هيكون طويل، لكن إن شاء الله هحاول إن أنا أسرع الفيديو فيما بعد يعني في البرنامج. لكن برضه هيفضل الفيديو طويل، فربنا يكون في عونكم وفي عوني. لكن أكيد إن شاء الله هيكون الفيديو مهم جدا جدا جدا. وفي نهاية الفيديو عندي نداء مهم جدا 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 للقس البروتستانتي، فتابعوا الفيديو للنهاية. دين عظيم جاء من وحي الإله، وكأن نورا قد أضيء لمن هداه، صارت به الدنيا تسير بمنهج، نور على نور على نور هداه. قبل ما نبدأ الفيديو، في هدية للمتابعين والمهتمين بموضوع مخطوطات القرآن. الأخ الأستاذ أحمد شاكر له كتاب بعنوان المصاحف المخطوطة المنسوبة إلى عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم. وفي الكتاب ترجمة محاضرة مهمة جدا للدكتور طيار التكولاج، وعليها تعليقات قيمة عن مخطوطات القرآن وآراء المستشرقين. الكتاب مهم والتعليقات اللي عليه ممتازة جدا، وهو متاح على النت وسعره بسيط $5 بس، ورابط الشراء في الوصف. واول 25 شخص لهم خصم 25% لو استخدموا كوبون سبيع 25. وطبعا ده اعلان مش مدفوع، يعني ما بناخدش منه فلوس، لكن في نفس الوقت حبينا ان احنا نرشدكم للكتاب عشان تستفيدوا منه. والمؤلف جزاه الله خيرا عمل الخصم هديه لمتابعي قناه البينه، هديه ليكم يا اخواني الاحباء. ولو انت مهتم بالموضوع اهتمام كبير وعاوز الكتاب ومش قادر تشتريه، ابعت لي ايميل وانا هشتريه لك على حسابي ان شاء الله. بس لو انت فعلا جاد ومهتم بالموضوع اهتمام كبير، عشان ما تخلونيش اخسر فلوس على الفاضي. عموما خلونا ندخل في الموضوع. بداية، لو انت ما شفتش الفيديو بتاعي اللي هو مخطوطات القرآن تكتسح مخطوطات الكتاب المقدس، انصحك انك توقف الفيديو الحالي وتروح تشوف الفيديو وترجع هنا تاني. ده افضل عشان تستفيد اكبر استفادة ممكنة. الفيديو كان فيه مقارنة من 7 نقاط، لكن فوجئت ان القس البروتستانتي وصديقه ما ردوش الا على جزء صغير من الفيديو ولم يردوا على اهم النقاط. قلت يمكن الحلقة الجاية من البرنامج يردوا، لكن ما حصلش. فهل يا ترى ما عندهمش رد على باقي النقاط رغم أهميتها؟ هل ما عندهمش دفاع عن مخطوطات الكتاب المقدس وعن أخطاء النساخ؟ هل لما قلت إن الخطأ في مخطوطات الكتاب المقدس ممكن ينتشر في مخطوطات كثيرة وممكن يصبح مقدس؟ يعني لو غير في المخطوطة بقصد أو بدون قصد، فهذا التغيير ممكن ينتشر في المخطوطات عادي جدا وممكن يصبح مقدس عادي جدا. لكن في القرآن الخطأ لا يتكرر أبدا. وقلت إن الخطأ الذي يولد في مخطوطة معينة يموت في نفس المخطوطة، مش هيجي ناسخ تاني ويحط نفس الخطأ، وبالتالي الأخطاء لا تنتشر في مخطوطة القرآن. وتحديت أي شخص أن يأتينا بخطأ تكرر في مخطوطتين من مخطوطات القرآن. فالقس البروتستانتي وصديقه ما قدروش انهم يجاوبوا عن التحدي، فتجاهلوا هذه النقطة. وانا ارفع التحدي مرة اخرى: هل يستطيع القس البروتستانتي او صديقه او اي شخص يشكك في مخطوطة القرآن ان يأتينا بخطأ نسخي تكرر في مخطوطتين مختلفتين؟ فيا ريت المسيحيين يسألوا ليه ما ردش على النقطة دي وليه ما ردش على باقي النقاط الأخرى، لأن معنى إنه يرد على جزء من الفيديو وما يردش على الباقي إنه مش قادر يرد، وده معناه إن باقي الفيديو صحيح. فإحنا هنرد على كلامهم، وخلونا نبدأ بعرض أول مقطع من كلامهم ونرجع تاني. وطبعا سوف نستخدم لغة العلم ولغة آه، الصرامة في كل شيء نقدمه، وليس فقط من باب يعني الكلام في موضوع يعني بشكل مفتوح دون أي أخذ الاعتبار للعلم، لأن العلم هو الميزان الذي نستطيع بواسطته أن نرى الأشياء بوضوح
بكل أريحية. هل فعلا قدر صديق القس البروتستانتي انه يتكلم بعلم وبأدلة وبراهين؟ هل هيستخدموا مراجع وكتابات علمية ولا هيكتفوا بكلام المصاطب وآرائهم الشخصية؟ صدقوني هنشوف كوارث في الفيديو ده، فخلوكوا فاكرين انه زعم انه سيستخدم لغة العلم. ناخد تاني مقطع ونرجع نعلق. الحفظ في الصدور، وهذه هي الوسيلة الأساسية. طيب هو حضرته بيقول انه الكتاب المقدس توفرت له وسيله واحده للنقل وهي وسيله المخطوطات. اما للقران فعنده وسيلتان للنقل، وسيله الاولانيه المخطوطات والوسيله الثانيه او الاساسيه هي الحفظ في الصدور. تفضل حضرتك كلمنا عن هذا الموضوع. نعم، هو يعتقد أن فقط بالنسبة لنقل النص الكتاب المقدس أتانا عبر المخطوطات فقط، لكن هي في الحقيقة ولا زالت هذه العادة، عادة الحفظ سواء عند اليهود أو حتى عند المسيحيين، خاصة الكنائس التقليدية وفي الأديرة، شيء معروف. ويعني لو زار أي أحد إحدى الكنائس في مصر كان ممكن يعرف هذه المعلومة ببساطة. فممكن نقدم له، بما أنني من المغرب فأحب أن أقدم له فيديو وموجود على وسائل التواصل الاجتماعي. هذا الفيديو يا ريت لو المخرج يقدم لنا هذا الفيديو. وهو عبارة عن معلم يهودي بيدرس أطفال اليهود، بيحفظهم يعني الأجزاء من التوراة، يعني بنفس الطريقة اللي أنا شخصيا تعلمت بها في الكتاب. لما كنت صغير 3 سنين كنا بنحفظ القرآن بنفس الطريقة. يعني اللي في الفيديو ده، يعني اللي في الفيديو ده مش كتاب تحفيظ القرآن، اللي في الفيديو ده كتاب يهودي. نعم، ده كتاب يهودي، وهناك المعلم يعلم طريقة الحفظ حتى بنفس الطريقة اللي احنا تعلمنا بها. ويعني بما أن هذه العادة وهذه هذا نظام الحفظ من تلميذ يحفظ عن شيخه أو عن معلمه، هذا الموضوع موجود كذلك عند اليهود بقوة. اللي عجبنا قوي في الكلام ده مش ردهم، لأن ده كلام فارغ، لكن عجبتني فرحة القس البروتستانتي لما صديقه عرض الفيديو، حاسس بنشوة النصر وحاسس بالانبهار، منبهر جدا. صديق القس البروتستانتي بيزعم ان اليهود والكنائس والأديرة عندهم حفظ للكتاب، وجاب دليل قوي جدا. ايه هو الدليل ده يا ترى؟ استعدوا يا جماعة عشان ما تتخضوش، اللي ماسك كوبايه ميه حطها عشان ما تقعش منه من الخضة. طبعا الراجل وعدنا انه هيتكلم بمنهج علمي، فالدليل اكيد علمي، لكن الغريب هو ان الدليل مجرد فيديو ثواني لأطفال قاعدين بيقروا بيحركوا جسمهم كده، وبيعتبر ده دليل على ان اليهود بيحفظوا التوراة. وقعد يعيد الفيديو يكرره 100 مرة، وتقريبا هو متصور ان كل لما تكرر الفيديو اكتر يكون الدليل اقوى، رغم ان الواضح ان ده مجرد فيديو لتعليم الاطفال القراءة. زي الفيديو اللي على الشاشة ده، اطفال صغيرين ماسكين نصوص من التوراة وبيقروها عشان يتعلموا قراءة التوراة. يعني الفيديو مش دليل على اي حاجة. فيا صديق القس البروتستانتي، هو ده منهجك العلمي؟ فيديو مجهول لثواني فقط لأطفال بيهزوا جسمهم وهم بيقروا، بتعتبر ده دليل وبتقول انك هتتكلم بمنهج علمي. طيب هاخدك على قدك وهنتنزل معاك ونقول معاك بدون دليل ايوه بيحفظوا. فهل كانوا بيحفظوا التوراة كلها ولا كم نص فقط؟ بيحفظوا يعني الوصايا 10 مثلا؟ طيب هل اصلا دي عادة قديمة ولا عادة حديثة؟ طيب هل اصلا المسيحيين اللي صديق القس البروتستانتي بيقول انهم حافظين الكتاب، هل هم حافظين النص العبري واليوناني ولا مجرد ترجمة؟ طيب هل في سند للنص المحفوظ؟ يعني انا في الفيديو الاساسي قلت ان انا معايا سند للقرآن يصل للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. انت طبعا ما عرضتش الكلام ده، بس المهم السند هو ان انا واخد القرآن من شيخي اللي اسمه احمد عبد القادر، وشيخي واخد القرآن من شيخه اللي اسمه كذا كذا، اسم معروف بمكان محدد في زمن محدد، وشيخه واخد القرآن من شخص معروف ومحدد، وهكذا حتى نصل للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فهل ده موجود في الكتاب المقدس؟ يعني لو افترضنا ان واحد حافظه، فهل هو معاه سند لنقل شفهي لهذا الكتاب زي ما عندنا اسانيد لنقل القرآن شفهيا؟
اتحدى انه يجيب لي سند لنقل التوراة. يعني اللي بيحفظ هو ممكن يكون بيحفظ جملة 2 3 10 من الكتاب، لكن ما يقدرش يزعم ان معاه سند متصل لصاحب النص، سواء موسى او اشعياء او دانيال او متى او مرقس او غيرهم. اتحدى انك تجيب لي شخص واحد، مش هقول لك الاف او مئات الالاف زي المسلمين، هات شخص واحد فقط حافظ سفر واحد فقط من اسفار الكتاب المقدس. مش هقول لك حافظ الكتاب كله، عاوز سفر واحد بس، مش هتلاقي، لان كتابك لا يحفظه احد. هو كتاب مكتوب في الورق، يبقى مع بقاء الورق ويضيع مع ضياع الورق. يعني لو حصلت كارثة وضاعت النسخة المكتوبة سيضيع النص، وده حصل بالفعل قديما. عشان نوثق كل حرف بنقوله ويكون كلامنا علمي مش مجرد ادعاءات زي القس بروتستانتي وصديقه، خلونا نفتح سفر الملوك الثاني 22:8. ده الكتاب المقدس، نقرأ منه من الملوك الثاني 22:8 لحد الفقرة 11. يقول: فقال حلقيا الكاهن العظيم لشافان الكاتب: قد وجدت سفر الشريعة في بيت الرب. وسلم حلقيا السفر لشافان فقرأه، وأخبر شافان الكاتب الملك قائلا: قد أعطاني حلقيا الكاهن سفرا. وقرأه شافان أمام الملك. فلما سمع الملك كلام سفر الشريعة مزق ثيابه. سفر الشريعة هو التوراة. اقرأ تثنية 30:10 هتلاقيه بيقول: إذا سمعت لصوت الرب إلهك لتحفظ وصاياه وفرائضه المكتوبة في سفر الشريعة هذا. ففي سفر الملوك الذي يقدسه اليهود والنصارى نجد أن بسبب الكوارث والمصائب والحروب سفر الشريعة اللي هو التوراة ضاع. ولما وجدوه في زمن الملك يوشيا في القرن السابع قبل الميلاد وقرأوه على الملك فوجئ باللي فيه ومزق ثيابه حزنا. وللتأكيد نقرأ تفسير هذا النص من كتاب التفسير التطبيقي للكتاب المقدس. احنا كل كلمة بنقولها بمرجع وبدليل. ربما كان هذا السفر هو كل الأسفار الخمسة من التكوين إلى التثنية، أو لعله كان سفر التثنية فقط. فبسبب السلسلة الطويلة من الملوك الأشرار ضاع سفر شريعة الله. وقد أراد يوشيا الذي كان في نحو 26 من عمره وقتئذ القيام بإصلاحات دينية في المملكة. وعندما وجدت كلمة الله كان يجب عمل تغييرات جوهرية لكي تسير الأمة كلها بحسب قصد الله. فلما وجدوا الكتاب المفروض الأمة تبدأ تطبق التعاليم اللي فيه. خلاص يا جماعة، السفر كان ضايع بس لقيناه الحمد لله، ويلا بقى نشوف هنطبق التعليم دي ازاي. يعني السفر ضايع والتعاليم مش معروفة، والملك لما قرأ عليه نص السفر مزق ثيابه لأنه اتفاجئ بالكلام اللي فيه. ويجي صديق القس بروتستانتي يقول لك كانوا حافظين، وطبعا لو كانوا حافظين النص ما كانش حصل فيهم كده. والسؤال هو يا ترى لما لقوا السفر هل لقوا نسخة صحيحة ولا ملعوب فيها؟ ايه الضامن ان النسخة اللي لقوها كانت صحيحة، خاصة انهم مش حافظين النص؟ لكن في الإسلام الحمد لله احنا حافظين كتابنا في صدورنا. وفي الحديث في صحيح مسلم أن الله عز وجل قال للنبي محمد صلى الله عليه وسلم: وأنزلت عليك كتابا لا يغسله الماء. يعني كتابا ليس في ورق فقط، لكن كتاب تحفظه ويحفظه غيرك من المؤمنين. وبالتالي لو حدثت أي كارثة في أي وقت نستطيع أن نأتي بأصغر طفل من الكتاب لنكتب القرآن من جديد، ونستطيع أن نأتي بآلاف الأطفال والرجال والنساء والشيوخ ليراجعوا ما كتبه الطفل، وكلهم سيتفقون على نفس النص. فيا صديق القس البروتستانتي، ده هو المنهج العلمي. تعرض دليل قوي على كلامك وتوضح ان الموضوع قديم مش جديد، وان الحفظ للنص كامل مش لجزء صغير، وان الحفظ بناء على نص منقول شفهيا بسند متصل لصاحبه. لكن انت ما عملتش اي حاجة من دي. فالكتاب المقدس لا يحفظ، اما القرآن فهو ميسر للحفظ، لان الله قال: ولقد يسرنا القرآن للذكر، فهو ميسر الحفظ. فهتلاقي آلاف مؤلفة من كل الفئات حتى من غير العرب حافظين القرآن بالحرف وبالحركة، بل وبحركة الفم في الإمالة وغيرها. بخلاف الكتاب المقدس محدش يقدر يحفظه. وأتحدى إن كان البابا نفسه حافظ ولو إصحاح واحد من العهد القديم. مش هقول لك سفر كامل ولا الكتاب كامل، يكفي انك تشوف عظة من العظات هتعرف انه حتى النصوص اللي بيحتاج ان هو يستشهد بيها اما انه يكون كاتبها في ورقة او انه يقولها بالمعنى فقط، وبيقولها حتى وهو متلعثم. والمسيحيين نفسهم عارفين ان مفيش حد حافظ الكتاب المقدس كاملا ولا عشره حتى. لكن صديق القس البروتستانتي يكذب لأجل زيادة مجد الرب. فلا اليهود ولا المسيحيين عندهم حفظ، ولو كان عندهم حفظ كان هيقدر صديق القس البروتستانتي انه يجيب دليل على ده. لكن جايب فيديو ثواني لأطفال بيهزوا نفسهم ويقول ده دليل على ان اليهود بيحفظوا. وبعدين صحيح انا لما بصيت في الفيديو لقيت الاولاد اللي قاعدين ماسكين كتب وبيقروا منها، فده دليل ان هم بيقروا، مش الاول ان احنا نقول ان هم بيحفظوا. فازاي هذا الباحث بيكذب وبيقول بيحفظوا، وازاي القس البروتستانتي قاعد سعيد ومبسوط بهذا الكذب؟ الاطفال قاعدين بيقروا من الكتاب، فايه الدليل على ان ده مجلس حفظ مش مجلس قراءة؟
عموما انا اتحدى ان واحد يهودي او مسيحي يكون حافظ سفر واحد من الكتاب المقدس. انا مستغرب ازاي ده يقال عنه باحث او خبير، لكن ربما بالنسبة للمسيحيين ده عالم علامة وحبر فهامة، لكن في ميزان العلم لا يساوي شيئا. يكفي انه مش قادر يدلل على اي شيء يقوله، وبيستخدم ادلة واهية كما رأينا، ويا ريته صادق لكن بيكذب، والاولاد اللي قاعدين ماسكين كتب في ايديهم وبيقروا منها عشان يتعلموا قراءة التوراة. عموما خلونا ناخد جزء اخر من كلامه ونرجع تاني. بالنسبة لهذا المعلم يجب أن يكون يعني حافظا للتوراة وللتناخ مم. ككل، تمام. مش بالظبط، فقط لكل العهد القديم. نعم، العهد القديم كله يجب أن يكون محفوظ عن ظهر قلب. طبعا لو سألناه ايه دليله على ان معلم التوراة يجب ان يكون حافظا للعهد القديم، مش هيقدر يجيب ربع دليل، لان الكلام ده مجرد كذب فارغ. ومحدش يزعل مني لما اقول انهم بيكذبوا، لان دي حقيقة. يعني شخص بيكذب اقول ايه؟ يعني انا حتى ما قلتش كذاب ولا دجال، لكن قلت بيكذب، وصفت اللي هو بيعمله. يعني مش عاوز اقول اكتر من كده تأدبا مع المشاهدين المحترمين سواء المسيحيين او المسلمين. فانا هكتفي بوصف كلامه انه مجرد كذب لا وجود له، واتحداه ان ياتينا بدليل واحد على ما يقوله، دليل واحد مش اتنين. طبعا هو لو عنده ادله كان هيعرضها من غير ما نطلب منه. مفيش حد حافظ حاجه، ولا من شروط التعليم عندهم الحفظ. ده مجرد كذب من القس البروتستانتي ومن صديقه. وبعدين لو افترضنا ان في 1 أو 10 أو 1000 حاليا حافظين الكتاب، في العصر الحالي 10 أو 1000 حافظين الكتاب كله دلوقتي، ده مش موجود. لكن لو افترضنا، في ايه علاقة ده باتصال السند؟ موسى عليه السلام كان في القرن الرابع عشر قبل الميلاد تقريبا، وده معناه ان بيننا وبين موسى عليه السلام 34 قرن. فهل في يهودي معاه سند متصل لموسى عليه السلام؟ يعني مش العبر حافظ ولا لا، العبر هل عندنا سلسلة رجال متصلة من الشخص الحافظ حتى صاحب الكتاب؟ طبعا ما فيش حد حافظ وما فيش سلسلة رجال متصلة ولا في اي حاجة. عموما هو بيكمل بعد كده وبيعرض دليل آخر على حفظ اليهود للتوراة. خلينا نشوف دليله العبقري ونرجع نعلق. وامبارح اتصلت صديق لي، وهو أحد الباحثين في العلوم الدينية، خاصة اختصاص الإسلام واليهودية، وهو الأستاذ جوزيف بن جوجو. تحية له من هذا المنبر. وأكد لي كل المعلومات اللي أنا عرفتها من خلال البيزك اللي خدتها عن موضوع المخطوطات وموضوع الحفظ وطرق انتقال النصوص المقدسة من الشفهي إلى الكتابي. وطبعا هناك درجات من التلميذ لما بيصبح قادر أن يحفظ أجزاء كبيرة من التوراة أو من التناخ، فينتقل كمساعد للرباي، ويسمى عندنا في المغرب بالحزان. وبعدين بيصير كمعلم رباي، وثم حخام كشخص عارف بأمور الدين، ثم يصل لدرجة الحرم بام، وهو شخصية كعالم. المصدر واحد صاحبي، ومن هذا المنبر عاوز أبعت سلامي لأصحابي والماما وبابا. يا أيها الباحث، أنت بتهزر؟ أنت في نقاش أديان وبترد على شخص بينتقد دينك وكتابك، وطالع ترد وتقول واحد صاحبي قال لي. فين المنهج العلمي يا أستاذ؟ فين الكتب والمقالات؟ وبعدين بيقول إن في درجة اسمها حرمبام. طبعا هو بيقولها وهو متلعثم وبيتهته فيها، لأن أولا هو ما بيفهمش في الموضوع ده، وثانيا ما فيش حاجة اسمها حرمبام أصلا. ابحثوا في أي كتاب عربي أو عبري أو إنجليزي أو بأي لغة، مش هتلاقوا حاجة اسمها حرمبام. لكن القس بروتستانتي وصديقه بيتكلموا براحتهم باعتبار إن محدش من المسيحيين هيراجع وراهم، لكن نحن لهم بالمرصاد. مفيش حاجة اسمها حرمبام، لكن في حاجة اسمها بتنجان بس. ولو أنا غلطان اطلعوا اثبتوا إن الكلام ده موجود وحقيقي ومش مجرد كذب زي ما أنا بقول. بيننا وبينكم المراجح. عموما خلينا نشوف بعد كده بيقول إيه. في الكنائس التقليدية هناك تقليد مستمر منذ 2000 سنة. كل حدث في الكتاب المقدس له توقيت معين، فالكنائس بتعمل قداس أو بتعمل بمناسبة هذه الأحداث التي صارت في خاصة في العهد الجديد، كلها تكون حفلات وصلوات وقداسات تخص هذه الأشياء، ويحفظون عن ظهر قلب، ليس فقط باللغة كاللغة العربية مثلا عندكم في مصر الأقباط، اللغة العربية كذلك باللغة القبطية. يعني أيوه. يستطيع رجل الدين أن يعني يعطينا نصوص كاملة
بلغتين. طبعا احنا اتعودنا من الاستاذ صديق القس البروتستانتي على الكلام والادعاءات بدون ادله، بيتكلم على مصطبه وبيقول اللي هو عاوزه وهو مطمئن تماما ان القس البروتستانتي سيصفق له. عموما الانجيل اصلا مش مكتوب بالقبطي لكن باليوناني، ومحدش يحفظ الانجيل لا عربي ولا قبطي ولا يوناني، وكون ان هم بيحتفلوا بمناسبات متعلقه باحداث مذكوره في الكتاب فده ملوش علاقه بحفظ النصوص. لكن هذا الرجل يقول اي كلام حتى يملا الفيديو ضجيجا، وبعض الناس يعتقدون ان كثره الضجيج تعني كثره الادله، ولو كان كذلك لكان الحمار هو افضل الناس. المهم خلونا نكمل الجزء التالي ونشوف بيقولوا ايه. والكتاب المقدس نعم. مليان بوصايا ربنا بيقول لشعبه اكتبها، احفظها، رددها لما تقوم، رددها لما تنام، اكتبها على قوائم بيتك. فالنص الكتابي كان يحفظ. طبعا ردينا على نقطة الحفظ الشفهي ووضحنا ان كلامهم بدون ادلة، مجرد كلام مصاطب عاطفي ليس له اي قيمة. وهو هنا بيزعم ان الكتاب المقدس فيه اوامر بحفظ الكتاب، وبيزعم ان هذا الحفظ المكتوب هو حفظ الصدور، رغم ان لو رجعت لاي تفسير هتفهم ان المقصود هو الحفاظ على هذه النصوص والعمل بها. فمثلا في تثنية 6:17 احفظوا وصايا الرب، المقصود بوضوح اهتموا بهذه الوصايا ونفذوها. وحتى لو المقصود هو الحفظ في الصدور زي حفظنا للقرآن فده عن نصوص قليلة، وصايا معينة مش الكتاب كله. والموضوع بسيط، انت بتزعم ان في مسيحيين ويهود حافظين الكتاب كله، هات اي واحد منهم وبعد لما تجيبه اثبت ان هذا النص المحفوظ متصل بالسند لصاحب الكتاب. لن تستطيع طبعا. فكفايه كلام عاطفي وخداع للمسيحيين، واذا كان المسيحيين ما بيطالبوش بادله وبتوثيق الكلام فاحنا بنطالبكم بده. قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. افتحوا اي كتاب محترم عن نقل الكتاب المقدس، لن تجد اي كتاب يقول ان اليهود والمسيحيين كانوا يحفظون نصوص كتابهم. لكن كلام المصاطب الخالي من الادله والتوثيق ليس له فائده ولا يسمن ولا يغني من جوع. بعد كده بيقول كلام مضحك لدرجه ان ممكن نعتبره نكته. نشوف بيقول ايه ونرجع نكمل. هناك نقطة ثانية تحدث عنها هذا الداعية، وتحدث بالنسبة كنقل للرواية الإسلامية. فالرواية الشفهية الإسلامية تتحدث عن كيف يعني اكتمل القرآن على أساس أنه الرسول كان تنزل عليه آيات من القرآن ثم يأمر بعض الصحابة بكتابتها. فهذا طبعا فيه يعني لو كانت هذه فعلا معلومة صحيحة لكان عندنا قرآن على بحسب أسباب ما يسمى بأسباب النزول أو على بحسب الزمن. يعني كل آية مثلا نجد أن سورة اقرأ لازم تكون هي فاتحة القرآن وليست الفاتحة. فبالتالي يعني يجب أن يكون على هذا القرآن يسير على نظام الزمني. يعني كل آية نزلت يجب أن تكتب جنب أختها. المفروض ان اللي بيتكلم ده باحث ومتخصص في مخطوطات القرآن، ورغم ذلك بيتكلم بهذه السطحية. فهو تقريبا متصور ان الصحابة لما كانوا بيكتبوا القرآن كان مع كل واحد كراسة، فلما نزلت سورة اقرأ في البداية كتبوها في أول صفحة في الكراسة، وبعدين لما نزلت القلم كتبوها في تاني صفحة. فهو بيقول ازاي بقى ما بنلاقيش سورة اقرأ في أول المصحف وبنلاقي الفاتحة هي أول المصحف، بنلاقي سورة الفاتحة في أول المصحف؟ مصيبة يا جماعة. ازاي الصحابة غيروا أول صفحة وخلوها في صفحة 300 مثلا؟ ازاي كتبوا اقرأ في أول صفحة وبعدين دلوقتي مش موجودة في أول صفحة؟ يعني لو شخص بهذه العقلية فمش عارف احنا هنرد عليه ازاي نفهمه ان الصحابة ما كانش عندهم كراريس بيكتبوا فيها ولا كشاكيل، كانوا بيكتبوا على الجلود وعلى العظام وغيرها. فعادي جدا ان سورة تنزل في الاول وما تتحطش في اول المصحف. ايه الاشكالية في كده؟ سورة اقرأ نزلت فالنبي صلى الله عليه وسلم قال لهم اكتبوها وملهم الايات وحفظوها وصلوا بيها، وبعدها نزلت سورة القلم فكتبوها وحفظوها وصلوا بها. وكل لما آية تنزل النبي صلى الله عليه وسلم يقول الآية دي مكانها بعد الآية كذا كذا، فترتيب الآيات كان بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم. إيه الشبهة في كده أصلا؟ أنت مش لاقي حاجة تقولها لكن لازم تتكلم وخلاص. عموما بيكمل وبيقول الآتي: والإشكالية هي أن تجد بعض الآيات المكية موجودة في صور مدنية، لأنه الرواية الإسلامية تقول أن الرسول كان هو بنفسه يأمر بعض الصحابة أو الكتبة، يأمرهم أن يضعوا الآية الفلانية
في الصورة الفلانية أو المكان الفلاني. مم. فلو أخذنا على سبيل المثال طيب من غير ما تتعب نفسك ولا نضيع الوقت، هعتبر فعلا ان امثلتك صحيحة وان الايات اللي بتقولها نزلت في مكة وموجودة في سورة مدنية. هفترض ان ده صحيح، فايه الاشكالية هنا؟ آية نزلت في مكة وبعدين لما راحوا المدينة نزلت باقي الآيات، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة هذه الآيات التي نزلت في المدينة اجعلوها مع آية كذا كذا التي نزلت في مكة. ثم صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالسورة الكاملة بترتيب الآيات حسب ما علمه جبريل. يعني ترتيب الآيات حدث في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فإيه الإشكالية هنا؟ هل في مخطوطة فيها ترتيب آيات مختلف؟ مفيش. فيعني أنا مش فاهم إيه الإشكالية وإيه الصعوبة في إنك تفهم الكلام البسيط ده. انت مش فاهم لانك مش عاوز تفهم، انت جاي تعترض وخلاص. عموما خلينا نشوف بعد كده بيتكلم وبيقول ايه. فخلونا نعم. ناخد سمع حضرتك الفيديو رقم 3 كويس، ونسمع واحدة من هذه الاختلافات السبعة، أو أول واحدة يعني أول نقطة في الاختلافات السبعة اللي بيتكلم عنها، وحضرتك أيضا تعلق عليها ونعلق عليها مع بعض. نعم. اول نقطة من نقاط المقارنة هي تاريخ المخطوطات والفاصل الزمني. معروف منطقيا ان كلما زاد الفاصل الزمني بين المخطوطات والاصل تزيد الاخطاء وتقل الموثوقية. مخطوطات القرآن ومخطوطات الكتاب المقدس أيهما أقرب للأصل؟ مخطوطات الكتاب المقدس المهمة تبعد عن الأصل قرون طويلة. يعني بالنسبة للعهد القديم فالمخطوطات العبرية المعتمدة تبعد عن زمن موسى عليه السلام حوالي 2000 سنة. أما بالنسبة للعهد الجديد فالمخطوطات المهمة تبدأ من القرن الرابع الميلادي. لكن بالنسبة لمخطوطات القرآن فلدينا مخطوطات كثيرة جدا للقرآن من القرن الأول والثاني الهجريين. لدينا نص القرآن كاملا من القرن الأول وبداية القرن الثاني، يعني بعد وفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بأقل من قرن واحد لدينا نص القرآن مكتوب بالكامل. قبل ما نعرض ردهم على كلامي ده عاوز أنوه على أنهم حذفوا جزء من وسط كلامي. لما كنت بتكلم عن العهد القديم وقلت ان المخطوطات العبرية المعتمدة تبعد عن موسى حوالي 2000 سنة، بعدها قلت جملة مهمة جدا لكن حذفوها عشان يدلسوا على المسيحيين ويخدعوهم، وبعدين راحوا الكلام عن العهد الجديد. فخلونا نعرض الجزء اللي حذفوه من الفيديو الأساسي ونرجع تاني. يعني بالنسبة للعهد القديم فالمخطوطات العبرية المعتمدة تبعد عن زمن موسى عليه السلام حوالي 2000 سنة. أتحدث عن المخطوطات الماسورية اللي بتبدأ من القرن السابع الميلادي، وموسى عليه السلام كان سنة 1300 قبل الميلاد تقريبا. يعني 2000 سنة بين موسى عليه السلام وبين المخطوطات العبرية المعتمدة للعهد القديم. أما بالنسبة للعهد الجديد فليه حذفوا من كلامي الكلام عن النص الماسوري؟ هل مكسوفين إن المسيحيين يعرفوا إن العهد القديم بتاعهم اللي هو العربي العهد القديم ده مترجم من النص الماسوري اللي بعد موسى عليه السلام ب2000 سنة؟ لو كلامي غلط المفروض يردوا عليه، لكن انك تحذفه فده معناه انك عارف انه صحيح لكن مش قادر ترد عليه، فرحت حذفه عشان تخدع المسيحيين. والسؤال لكل مسيحي، لماذا حذف القس البروتستانتي هذا الجزء من كلامي ووضع ما قبله وما بعده؟ عموما خلينا نكمل ونشوف ايه كان ردهم على كلامي بخصوص الفاصل الزمني. نشوف كلامهم وبعدين نرجع نعلم. ما يقوله هو مجرد ادعاءات كاذبة ليس لها أي أساس من الصحة. فتفضل حضرتك الأول. نعم. كلمنا عن هذا الأمر. نعم، أبدأ من حيث هو انتهى وقال على أنه القرآن يعني هناك مخطوطات كاملة تعود للقرن الأول والثاني الهجري، وهذا غير صحيح، لأنه بحسب فكره أنه مثلا مصحف المشهد الحسيني بالقاهرة وهو مصحف يتكون من يعني هو شبه كامل. لو حضرتك أو المخرج يقدم لنا سلايس رقم 9 فنشوف أنه هذا المصحف لا يعود القرن الأول الهجري ولا حتى لأواخر القرن الثاني الهجري، لأنه مكتوب بالخط الكوفي وهو بحجم 80 كيلو تقريبا، موجود في مكتبة جنب السيدة زينب بمكتبة المخطوطات الإسلامية. فيعتقد أن هذا المصحف على سبيل المثال أنه كامل ومن القرن الأول، لكن هذه ادعاءات لأنه هناك مسلم متخصص في المخطوطات وهو
الدكتور طيار آلتيقولاج، هو تركي الأصل، قد كتب كتب أو مقالات وكتب عن هذا المصحف، وعن مصحف توب كاب سرايز HS/44/32، وقال بأنها مصاحف منسوبة إلى عثمان بن عفان، وليست طبعا هي لعثمان بن عفان، لأنها مكتوبة بالخط الكوفي، والخط الكوفي ظهر بعد عبد الملك بن مروان مباشرة. لا يوجد أي مصحف كامل يعود للقرن الأول الهجري، لا يوجد. فهذا الداعية لا يعرف على أن المصحف الذي يتحدث عنه وهو المشهد الحسيني لا يعود إلى تلك الفترة. هنا هذا الرجل يظهر دجله وخبثه بوضوح، فبيستخدم مغالطة رجل القش، يعني يشوه كلامي وينسب لي كلاما لم أقله، وبعدين يرد على هذا الكلام الذي اختلقه. فأنا ما قلتش أصلا إن هناك مخطوطة كاملة للقرآن من القرن الأول والثاني، لكن قلت إن عندنا نص القرآن كاملا من القرن الأول والثاني، والفرق بين الجملتين كبير وواضح، المفروض إنه باحث والمفروض إنه يفهم الكلام ده بسهولة. عندنا في مجموع المخطوطات نص القرآن، يعني لو عندنا مثلا 100 مخطوطة للقرآن من القرنين الأول والثاني، ففي هذه ال 100 مخطوطة نجد نص القرآن كاملا، مش في مخطوطة واحدة منهم لكن في مجموع المخطوطات. يعني ممكن مثلا مخطوطة فيها 10% من القرآن، مخطوطة تانية فيها 30%، مخطوطة تالتة 20%، مخطوطة رابعة فيها 5%، مخطوطة 5 فيها 25%، مخطوطة 16%، وهكذا يكون عندنا في أول 150 سنة من الإسلام نص القرآن كاملا في المخطوطات، مش مخطوطة واحدة فيها القرآن كاملا. وبعدين بيكمل بناء رجل القش فيقول إن هذا الداعية لا يعرف أن المصحف الذي يتحدث عنه اللي هو مصحف المشهد الحسيني لا يعود إلى تلك الفترة، وقعد كتير يتكلم عن مصحف المشهد الحسيني، واستشهد بالدكتور طيار آلتيقولاج عشان يثبت إن هذا المصحف ليس من القرن الأول. والعجيب هو إن أنا أصلا ما اتكلمتش عن مصحف المشهد الحسيني، ما اتكلمتش عنه ولا كلمة، ولم أذكره لا تلميحا ولا تصريحا طوال الفيديو. وراجعوا الفيديو عشان تحكموا نفسكم وتشوفوا ازاي بيخدعوكم في القنوات المسيحية. فهو مش قادر يرد على الكلام اللي انا قلته، فبيخترع كلام وبينسبه لي، وبعدين يرد على هذا الكلام اللي انا ما قلتوش اصلا، وبعدين كمان يتهمني بالجهل لان انا قلت الكلام اللي هو اخترعه ونسبه لي. وللفائدة خلونا نوثق معلومة وجود نص القرآن كاملا من القرن الاول وبداية الثاني. 2 من العلماء المتخصصين وهم ديروش ونسيدة، وهم متخصصين في دراسة مخطوطات القرآن، عملوا قائمة لبعض مخطوطات القرآن المكتوبة على الجلد بالخط الحجازي من القرن الأول الهجري، وكانت نتيجة القائمة أن هذه المخطوطات التي اعتمدوا عليها تحوي 83% لنص القرآن كامل. لاحظ أن هم اعتمدوا على بعض المخطوطات مش على كل المخطوطات المتاحة، يعني لم يعتمدوا على المخطوطات المكتوبة على البردي. ولاحظ أيضا أنهم لم يعتمدوا على المخطوطات المكتوبة بالخط الكوفي من القرن الأول الهجري. يعني من خلال مجموعة قليلة من المخطوطات وجدوا 83% من نص القرآن من القرن الأول الهجري. طبعا لو بحثوا في بقية المخطوطات القرن الأول اللي هي المنشورة كمان، مش اللي لسه ما اتنشرتش سواء بالخط الحجازي أو الكوفي، كانوا هيوصلوا لنتيجة أكبر من كده بكتير. فزي ما قلت مخطوطات القرن الأول وبداية القرن الثاني الهجري، يعني لحد 150 هجرية تقريبا، هذه المخطوطات تضم في مجملها نص القرآن كاملا. وهنا في نقطة مهمة وسؤال جميل، إذا كان على أقل تقدير عندنا 83% من نص القرآن في مخطوطات القرن الأول حسب إحصاء ديروش ونسيدة، فيا ترى عندنا إيه؟ عندنا قد إيه من نص العهد الجديد في القرن الأول الميلادي؟ والإجابة الجميلة 0%. ما عندناش أي مخطوطة للعهد الجديد من القرن الأول الميلادي. أول مخطوطة للعهد الجديد هي البردية 52 من سنة 150 ميلادية، وبعض العلماء بيقولوا 125، وما شاء الله اللهم لا حسد، فيها 8 كلمات فقط من العهد الجديد، حتى إن بعض العلماء بيسموها طابع بريد. وفي نفس زمن هذه المخطوطة الصغيرة كان عندنا النص الكامل للقرآن، فإن ما كانش ده اسمه اكتساح يبقى اسمه إيه؟ يعني لحد سنة 125 ميلادية ما عندناش أي مخطوطة للعهد الجديد غير هذه القطعة الصغيرة. وفي نفس الوقت عندنا القرآن كامل. عرفتوا ليه أنا سميت الفيديو الأول مخطوطات القرآن تكتسح مخطوطات الكتاب المقدس؟ طبعا أي مقارنة بينهم بعد ذلك هي مقارنة ظالمة، لأن مفيش وجه شبه أصلا.
في القرآن مفيش فترة مظلمة، لكن في العهد الجديد عندنا فترة مظلمة في المدة الأهم في نقل النص، يعني مش في مدة بعدين فترة متأخرة، لكن في بداية نقل النص. وهذا معناه أن نص العهد الجديد لا يمكن الوثوق فيه، لأن عندنا فترة طويلة ما نعرفش النص حصل له إيه خلالها. طيب صدق أو لا تصدق، المسيحيين بيقولوا دائما ان احنا عندنا آلاف المخطوطات وعدد ضخم جدا وبيفتخروا بهذا الأمر، لكن محدش فيهم بيقول ان نسبة المخطوطات التي من أول 5 قرون ميلادية هي فقط 2.5%، وغالبية مخطوطات العهد الجديد هي بعد القرن ال11 الميلادي، وزي ما انتم شايفين المرجع على الشاشة. وطبعا كلما كانت المخطوطة حديثة كانت قيمتها ضعيفة، فلحد القرن الخامس الميلادي ما عندناش غير عدد قليل جدا من المخطوطات اليونانية للعهد الجديد، وبعد القرن ال11 الميلادي بدأت المخطوطات تكون كثيرة. لاحظ بعد المسيح ب11 قرن، شوف النص ممكن يحصل فيه ايه خلال الفترة دي كلها. ومعلومة مهمة أيضا ذكرها فيليب كومفورت وديفيد، وهم من أكبر العلماء المتخصصين في مخطوطات العهد الجديد، ذكروا أن المخطوطات اليونانية حتى القرن الرابع الميلادي لا تحوي إلا ثلثي العهد الجديد، يعني عندنا ثلث العهد الجديد مش موجود غير بعد القرن الرابع الميلادي، في حين زي ما قلنا عندنا القرآن كاملا من القرن الأول وبداية القرن الثاني الهجري. نقرأ اقتباس مهم جدا من موسوعة دراسات المخطوط الشرقي المقارن، واللي أشرف عليها أكثر من 70 عالم. الموسوعة قدمت جدول ب67 مخطوط القرآن الكريم من القرن الأول إلى بداية القرن الثاني الهجري، وقالوا القرآن يعتبر أول كتاب مكتوب باللغة العربية، ونسخه ترجع للنصف الثاني من القرن السابع الميلادي، يعني الأول الهجري. وبعدين بيتكلموا عن عدد مخطوطات القرآن في بداية الإسلام مقارنة بمخطوطات العهد الجديد المبكرة، ويقولون كما يظهر في الجدول فإن الشواهد القرآنية من الفترة المبكرة ضخمة جدا من ناحية العدد مقارنة بالعهد الجديد الذي لا تظهر مخطوطاته الهامة إلا بعد القرن الثالث. فأي مقارنة بين مخطوطات القرآن وتاريخ مخطوطات الكتاب المقدس سواء من ناحية التاريخ أو العدد هي مقارنة لصالح مخطوطات القرآن بفارق ضخم جدا، وبمعنى آخر مفيش وجه شبه أصلا. كل ده جعل القس بروتستانتي وصديقه يتبنوا مغالطة رجل القش ويختلقوا كلام وينسبوه ليه ويرد على ما اختلقوه، لأنهم عارفين أن الكلام الحقيقي ليس في صالحهم بالمرة. عموما خلينا نشوف بيقولوا إيه بعد كده. أن بعض الصحابة كتبوا مصاحف أخرى، فعندنا مصحف عبد الله بن مسعود، أبي بن كعب، علي بن أبي طالب، مصحف عائشة، عشرات المصاحف التي أصبحت موجودة على الساحة، وكل هذه المصاحف تختلف تماما عن المصحف الذي بين أيدينا الآن، أو المصحف الذي قيل عن أنه لعثمان بن عفان. ولهذا السبب أمر الخليفة أن تحرق هذه المصاحف لكي يوحد المصحف. طبعا شبهة مصاحف الصحابة وحرق عثمان رضي الله عنه للمصاحف ردينا عليها 100 مرة، ولو هو كلف نفسه وبحث في جوجل هيلاقي ردود كثيرة جدا، فالمفروض انه يطلع يرد على هذه الردود وما يطلعش يكرر نفس الشبهات وخلاص. على العموم يكفي أن نعلم أن النص الذي جمعه عثمان وأقره وافق عليه كل الصحابة، وعثمان جمع المسلمين على مصحف واحد بسبب اختلاف المسلمين في القراءة، لأن القرآن أنزل على 7 أحرف فجمعهم عثمان على لهجة واحدة. لاحظ كل ده تم في حضور الصحابة الذين تلقوا القرآن من نبي محمد صلى الله عليه وسلم، يعني ما حصلش بعد 100 سنة ولا 200 ولا 1000، لكن تم في نفس الوقت وبرضاهم وبموافقتهم جميعا، لأنهم عارفين أن عثمان رضي الله عنه لم يغير أي شيء في نص القرآن. وبعدين عثمان رضي الله عنه عمل لجنة من كبار الصحابة المتقنين للكتابة وللقراءة وأوكل إليهم هذا الأمر، يعني هذا الأمر فعله الصحابة أنفسهم، وكل اللي عملوه أنهم وحدوا قراءة القرآن بلهجة واحدة، لأن طبعا مع توسع رقعة الإسلام وتعدد لهجات القراء حصلت بعض الاختلافات، فالصحابة قرروا أنهم يجمعوا الناس على قراءة القرآن بلهجة واحدة، فما فيش أي تغيير في نص المصحف إطلاقا. وبالضرورة كان لابد من التخلص من المصاحف الأخرى للصحابة لأنها مصاحف فردية. مصاحف فردية يعني لا تسلم من الخطأ. كان الصحابة يدخلون في مصاحفهم تفسير بعض الآيات، يعني ممكن الصحابي وهو بيكتب نسخته الخاصة يخطئ في الكتابة، وأخطاء الكتابة واردة على أي إنسان، خاصة وإن العرب لم يكونوا متمرسين في الكتابة، فلو ظلت النسخة الموجودة فيها أخطاء موجودة ممكن يحصل لبس وتشتيت لبعض الناس، فعشان كده كان لازم يكون في مصحف مراجع من هيئة علمية، وهي الهيئة التي جمعها عثمان رضي الله عنه، يعني مش مجرد عمل فردي.
وبعدين انا ريقي نشف ومحتاج اشرب، فثواني بس. انا فعلا ريقي نشف من كتر الكلام، فالله يكون في عونكم اللي بتسمعوا. يعني زمان الفيديو دلوقتي طويل جدا، انا ما اعرفش الوقت قد ايه يعني، لان انا اصلا اتكلمت وبعدين قعدت اعيد، وفي حاجات بتحصل اخطاء بنتكلم تاني وهكذا يعني. فانا جبت جنبي الميه اهي، خلينا بس نطلعها من الكادر عشان لما احتاج اشرب بسرعه. فخلينا نكمل كلامنا. نقرأ من كتاب فضائل القرآن لأبي عبيد القاسم ابن سلام، يقول عن مصعب ابن سعد قال: أدركت الناس حين شقق عثمان المصاحف فأعجبهم ذلك. فالروايات اللي بيستدل ببعضها صديق القس برسنتي تؤكد على أن ما فعله عثمان رضي الله عنه كان برضا من الصحابة وبدعمهم أيضا، لكن طبعا شبهته لن تقوم إلا ببتر الحقيقة والتدليس على الناس. يكمل صديق القس برسنتي بعد ذلك مباشرة ويقول الآتي: وهذا يفند تماما ما يقوله الداعية على أساس أن القرآن اعتمد على الحفظ، وبمعنى أنه كان محفوظا في الصدور. هذا غير صحيح لوجود عشرات المصاحف التي كانت موجودة بحسب الرواية الإسلامية. العجيب ان انا بنفسي قلت ان القرآن كان له وسيلتين للنقل، وسيلتين: النقل الشفهي بالحفظ والنقل الكتابي. فهو بيعتبر وجود مصاحف مكتوبة دليل على عدم الحفظ في الصدور. طيب ما انا عندي مصاحف في البيت، هل ده معناه ان انا لازم اكون مش حافظ؟ يعني ايه المانع في وجود مصحف مكتوب وفي نفس الوقت الشخص يكون حافظه؟ يعني ممكن يكون بيستخدم المصحف ده للقراءة او للمراجعة. وبعدين اساسا مش كل الصحابه حافظين القران كاملا، فطبيعي اللي مش حافظ يكون حريص على الاحتفاظ بالقران مكتوبا كي يقراه. يعني سواء حافظ فهو محتاج للمصحف عشان يراجع ويقرا منه ويكتب تفسيره لبعض الايات، ولو مش حافظ فهو احوج للمصحف. ده الرد ببساطه على شبهتك المخيفه. فعيب ان الناس تكون بتعتبرك باحث ومتخصص وانت بتشتبه عليك ابسط الحقائق. شيء عجيب والله. لكن زي ما قلت، هذا المستوى بالنسبة للمسيحيين العرب أو لبعض المسيحيين هو مستوى علمي قوي جدا. يعني هذا الشخص بالنسبة لهم عبقري وحبر وعالم وبيستضيفوه في برامجهم باستمرار، وكل ده وهو مش فاهم أي حاجة وبيعمل شبهات من لا شيء على طريقة لقد خلقنا الإنسان في كبد. بيفهموها هي الآية طبعا في كبد، يعني مشقة وعناء الحياة كده، هما بيفهموها في كبد. فازاي بقى يا مسلمين الإنسان مخلوق في الكبد والمفروض إنه في الرحم؟ ايه ردكم بقى يا مسلمين؟ وايه ردكم على ان ازاي بتقول ان الصحابه كان كتير منهم حافظين القران وفي نفس الوقت موجود عندهم مصاحف مكتوبه؟ ازاي واحد حافظ يكون عنده مصحف؟ ده يعني نفس طريقه الفهم التي تنم على الجهل وركاكه العقل. يا مسيحيين لا تنساقوا وراء من يخدعكم، نحن نريد لكم الخير ونكشف لكم الحقيقه التي يخفونها عنكم. على كل حال بيكمل وبيتحدث عن مصاحف الصحابة واختلافها، فيقول الآتي: مصحف عبد الله بن مسعود يقول عن سورة الفاتحة ليست بسورة قرآنية وإنما دعاء فقط. وسياق النص في سورة الفاتحة فعلا يظهر على أنه ليس قرآنا، لأنه دعاء فقط. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يعني أن شخص يتعبد ويطلب الله وليس يعني كلام الله. وأنا أتحداه أن يثبت أن ابن مسعود رضي الله عنه قال هذا الكلام. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه لم يقل هذا أبدا، لكن صديق القس برسنتي يكذب ويدلس. والسؤال لهذا الرجل: أنت تقول أن ابن مسعود يقول عن سورة الفاتحة ليست سورة قرآنية وإنما دعاء فقط. أتحداك أن تثبت هذا الكلام. أنا هنا أتهمك بالكذب. هل تستطيع أن تضع لنا مصدرا واحدا يقول فيه ابن مسعود إن الفاتحة هي دعاء فقط وليست سورة قرآنية كما زعمت؟ كل ما في الأمر إن العلماء ذكروا إن ابن مسعود رضي الله عنه لم يضع سورة الفاتحة في مصحفه، وذكروا إن سبب ذلك هو إنه لم يكن بحاجة لذلك أصلا. يعني سورة الفاتحة يسمعها من النبي صلى الله عليه وسلم في كل صلاة ويقرأها هو بنفسه، فإيه الضرورة إنه يكتبها في مصحفه الشخصي اللي بيستخدمه في بيته؟ والكتابة وقتهم ما كانتش رفاهية أو شيء سهل، لكن كانت للضرورة، بيكتبوا في ظروف صعبة جدا. لكن ما فيش أي مصدر بيقول إن ابن مسعود رضي الله عنه قال إنها ليست قرآن أو إنها دعاء فقط، فهذا مجرد كذب من صديق القس بروتستانتي. وبعدين يقول إن سياق سورة الفاتحة يظهر فعلا إنها مجرد دعاء ومش قرآن، وكأن القرآن ما ينفعش يكون دعاء أو الدعاء ما ينفعش يكون قرآن، رغم إن القرآن مليء بالأدعية. فمن أين أتى بقاعدة إن الدعاء لا يصح أن يكون قرآنا؟ أكيد جابها من صاحبه.
فلما نقرأ من سورة إبراهيم الآيات 40 41 نجد تقول: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وآيات كثيرة عبارة عن دعاء، فالمفروض نحذفها لأن صديق القس البروتستانتي اخترع قاعدة تقول إن الدعاء لا يصح أن يكون قرآنا. طيب صحيح بالنسبة لسفر المزامير اللي أغلبه صلوات وأدعية، هل نحذفه ولا إيه الوضع؟ يعني مثلا في المزمور 118 فقرة 25 وما بعدها يقول: يا رب خلص، يا رب أنقذ، إلهي أنت فأحمدك، إلهي فأرفعك. ونصوص كثيرة جدا في الكتاب المقدس هي صلاة ودعاء لله. فكان المفروض القس البروتستانتي وقفك ورد عليك وقال لك إن عادي إن الدعاء يكون كلام مقدس ووحي، لكن هو قاعد بيهز دماغه وخلاص. فربنا يهديكم. يكمل صديق القس البروتستانتي ويضع شبهة أخرى، لأن الموضوع عنده بالكيلو، يعني يحط شبهات كتيرة في أقصر وقت ممكن. مش مهم صحة الشبهة ولا قوتها، ولا مهم يضع أدلة عليها، لكن المهم إن المشاهد يتوه وسط الشبهات الكثيرة فيظن أنه على شيء. المهم يكمل ويقول الآتي: نفس الشيء بالنسبة للمتعوذتين، قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، نفس الشيء. أنه يقول عبد الله بن مسعود أن هاتين السورتين ليست بقرآن، وبالتالي كيف يكون دعاء محفوظ في الصدور وأصبح فيما بعد نص قانوني، نص قرآني. ثبت فعلا ان عبد الله بن مسعود كان يقول ان قل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس ليستا من القرآن، لكن كان هذا في بداية الامر لانه لم يسمعهما من النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة، فظن انهما مجرد دعاء. لكن في النهاية تراجع ابن مسعود وقرر انهما من القرآن، والقراءات اللي وصلتنا كلها من طريق ابن مسعود كلها فيها المعوذتين. لكن صديق القس البروتستانتي لا يخبرنا الحقيقة الكاملة، كل هذا حتى يخدع المتابعين. الطريف ان صديق القس البروتستانتي بنى على كلام ابن مسعود الاول رايا، على رايه الاول بنى عليه كلام، وقال ازاي دعاء محفوظ في الصدور ويصبح فيما بعد نص في القران. يعني تجاهل اجماع الصحابه على قرانيه المعوذتين واخذ فقط بالقول الاول لعبد الله بن مسعود. فهل ده منهج علمي انك تقول انهم مجرد دعاء لمجرد ان فرد واحد قال ذلك، وعندنا آلاف غيره أقروا وآمنوا أنهم قرآن، وحتى الواحد اللي أنت بتعتمد عليه تراجع عن هذا الرأي في نهاية الأمر؟ ووصلتنا الصور بالسند المتصل من طريقه رضي الله عنه. مفيش أمانة ولا منهج علمي. المشكلة إن اللي هو بيقوله موجود في المسيحية بصورة كبيرة جدا، فنجد الأرثوذكس والكاثوليك يؤمنون بكتاب مقدس فيه 73 سفر، والبروتستانت يؤمنون فقط ب 66، يعني أقل 7 أسفار. بتكلم عن طوائف كاملة مش رأي فردي. بالنسبة للقس البروتستانتي فده عادي ومقبول، لكن إن صحابي واحد يقول بعدم قرآنية قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس ويتراجع في النهاية، فدي مصيبة وكارثة تطعن في القرآن. يعني كما يقول الإنجيل: يرى القذى التي في عين أخيه ولا يفطن للخشبة التي في عينه. والحمد لله ليس عندنا أي قذى، لكن عيونهم مليئة بالخشب، كما وضحنا مثال اختلاف الطوائف الكبيرة حول أسفار الكتاب المقدس، 7 أسفار كاملة. ولو فتحت كتاب الأسفار القرنية الثانية التي حذفها بروتستانت نسخة كنيسة السيدة العذراء بمحرم بيك، هتلاقوها عبارة عن 328 صفحة. 328 صفحة يؤمن بهم الأرثوذكس والكاثوليك وينكرهم البروتستانت، لكن ده عادي جدا بالنسبة للقس البروتستانتي. ده غير ان الآباء الأوائل كل واحد منهم مؤمن بأسفار مختلفة عن الآخر، مش فرد واحد مختلف. حتى ان كثير منهم مثل اثناسيوس الرسولي في رسالته الفصيحه رقم 39 وميلتو اسقف ساردس كما نقل عنه يوسيبيوس القيصري في تاريخ الكنيسه، وكذلك غرغريوس النيزيانزي، كل هؤلاء وغيرهم كانوا ينكرون قداسه سفر استير. والكلام ده عرضناه في فيديو سابق بعنوان سفر استير المغضوب عليه، هتلاقي الفيديو في البطاقه اللي تظهر هنا او هنا، ممكن تشوفوه. بنتكلم عن سفر كامل مش مجرد سطر ولا 2، ونفس الحال لأسفار أخرى كثيرة. المهم ان مشاكل قانونية الأسفار في المسيحية مشاكل ضخمة جدا جدا، لكن في الإسلام لم يجد إلا نقاط صغيرة جدا يتعلق بها، مثل إنكار عبد الله بن مسعود المعوذتين، حاجات بسيطة جدا يعني ورأي فردي فقط. وضحنا الرد على هذه الشبهة وإنه في النهاية تراجع عن هذا الرأي. ولاحظوا يا إخوة إن هذا الشخص نقلنا من الكلام عن مخطوطات القرآن اللي هو موضوع الحلقة بتاعتهم وبتاعتنا، وصار يتحدث عن أقوال الصحابة. بس خلونا معاه لعله يتعلم شيء مفيد. بعد ذلك يتحدث عن ترتيب الصور فيقول الآتي: نجد أن في مخطوطات صنعاء ورقم العلمي DAM 0132 شرطة 1
هذه الرقعة التي أمامنا توجد فيها انتقل من سورة الشعراء إلى سورة الصافات، وهذا الترتيب في غير موجود الآن في مصاحفنا الحالية. وبالتالي يعني كيف كانت تتم عملية الحفظ بحسب الترتيب، ولم يكن هناك ترتيب فعلا. عشان ما نطولش في الموضوع ده هنسأل سؤال بسيط جدا: هل اختلاف ترتيب سور القرآن شيء يطعن في نص القرآن؟ مفيش أي علاقة أصلا. فلو وضعنا سورة البقرة بعد آل عمران أو وضعناها في آخر المصحف، هل سيتغير نص القرآن؟ بالطبع لن يتغير، مفيش حرف هيتغير بالطريقة دي. فمش هنضيع وقتنا في هذه النقطة لأنها بلا أهمية. لكن لاحظوا يا إخوة مدى تهافت شبهاته، ودي مش مشكلته هو تحديدا، لكن موضوع صحة القرآن وشهادة المخطوطات موضوع قوي جدا لدرجة ان الشبهات اللي بيطعنوا بها بتكون ضعيفة جدا. زي واحد بيشكك في وجود الشمس، فهتلاقي تشكيكه ضعيف ومتهافت جدا، مش لانه مش عارف يشكك، لكن ان وجود الشمس في السماء حقيقة واضحة صعب انكارها. كذلك قوة مخطوطات القرآن شيء واضح جدا، وعصمة نص القرآن شيء واضح جدا، فما هو مش عارف يشكك فيهم الا بشبهات واهية وضعيفة جدا. فمرة يقول لك اصل المخطوطات فيها اختلاف في ترتيب بعض السور، ومرة يقول لك ازاي سورة اقرأ نزلت في اول حاجة وهي مش موجودة في بداية المصحف، ومرة يقول لك اصل في واحد من آلاف الصحابة كان بينكر قرآنات سورة معينة، ومرة يقول لك ازاي دعاء يكون قرآن. كلها شبهات ضعيفة جدا، ولو وجد شبهات اقوى من كده كان قالها اكيد يعني، وده دليل على صحة الاسلام. المهم بعد كده بيتكلم عن النسخ وبيقول ان ده دليل على ان القرآن ضاع منه سور وضاعت منه ايات. خلينا نشرب بس ونكمل. رغم ان القرآن نفسه ذكر النسخ، يعني القرآن نفسه هو اللي ذكر النسخ، وذكر ان النسخ هذا يكون بالوحي، ما ننسخ من آية او ننسيها نأتي بخير منها او مثلها. يعني الله ينزل آيات ويرفعها لسبب معين، كأن يكون اختبار للناس، كأن يكون تخفيف عن الناس. فزي مثلا واحد كتب كتاب وقبل طباعته حذف جزء منه تخفيفا على القارئ، مش لانه كان غلطان، لكن عشان يخفف على الناس. فهي نزلت لغرض معين وأزيلت تخفيفا ورحمة بالناس، فهو بيعتبر ده تحريف. وده ممكن يكون صحيح لو النسخ ده تم بعيدا عن الوحي او تم بعد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن ده مش صحيح. وكل الروايات الاسلاميه اللي بتتكلم عن النسخ بتقول انه حصل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وقلنا ان هو مذكور في القران، يعني مش بعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم الصحابه جم وحذفوا ايات او صور. لكن نفس الروايات اللي بتتكلم عن رفع هذه الايات بتقول انه كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وكده مفيش اي اشكاليه اصلا. ولاحظوا يا إخوة ده ملوش علاقة بمخطوطات القرآن، هو مش قادر يتكلم ويطعن طعن صريح قوي في مخطوطة القرآن، فبيلجأ لنقاط أخرى. بعد كده بيتكلم عن شبهة الداجن التي أكلت صحيفة من القرآن، وهو بيعتبر إن مجرد ضياع ورقة من القرآن معناه إن الآيات المكتوبة في الورقة ضاعت، وكأن محدش حافظ اللي في الورقة، وكأن الصحابة ما كانوش بيحفظوا القرآن ولا كانوا بيصلوا. يعني إحنا حاليا أقل إيمانا منهم وأضعف حفظا منهم وأكثر انشغالا بالدنيا منهم، ومع ذلك كثير منا يحفظ القرآن. فالصحابة بكل تأكيد أحفظ منا، والروايات عن حفظ الصحابة للقرآن كثيرة جدا، لكن هو بياخد من الروايات اللي بيخدم أغراضه وبيترك الروايات التي ترد عليه. وهذه الانتقائية لا تخرج من شخص أمين، ولا تخرج من شخص باحث عن الحقيقة، ولا تخرج من صاحب منهج علمي. بناء على إيه قبلت رواية الداجن ورفضت الروايات التي تؤكد على حفظ الصحابة للقرآن؟ هل هناك سبب يجعلك تصدق هذه وتكذب الأخرى غير الهوى؟ قاتل الله الهوى. عموما خلونا نكمل بعد كده ونشوف بيقول ايه. طبعا هو جه للكتاب المقدس وقال لك انه العهد الجديد المخطوطات المهمة تعود إلى القرن الرابع. هو طبعا حط كلمة مهمة عشان يضحك بيها على الناس. طبعا ده كلام فارغ، هو بيرمي اتهامات فارغة مش لاقي حاجة يقولها، فمسك في كلمة المهمة، رغم ان العلماء المتخصصين المسيحيين نفسهم كلهم بيقولوا نفس الكلام وبيستخدموا مصطلح المخطوطات المهمة، لان مش كل المخطوطات بالطبع لها نفس الأهمية. أكيد مخطوطة قديمة من القرن الثاني أو الثالث ستكون أهم من مخطوطة حديثة من القرن العاشر أو ال16، ومخطوطة قديمة كبيرة أهم من مقصاصة قديمة صغيرة. فإيه المشكلة في كلمة مخطوطات مهمة؟ واحد زي نورمان جيسلر وهو عالم مسيحي مدافع عن المسيحية ومعاه ويليام نيكس قالوا الآتي: من بين مخطوطات الحروف الكبيرة الأكثر أهمية هم السينائية والفاتيكانية والسكندرية. فهنا جيسلر وويليام نيكس كانوا بيضحكوا على المسيحيين عشان قالوا مهمة عن مخطوطات.
وهتلاقي كل العلماء اللي بيتكلموا عن مخطوطات الكتاب المقدس بيوضحوا ان مش كل المخطوطات لها نفس الاهميه، ده شيء بديهي يعني، مش محتاج اتكلم فيه كتير. لكن هو عاوز ينتصر اي انتصار، هو داخل مصارعه وعاوز ينتصر، هو مش عاوز الحقيقه، هو عاوز ينتصر بس. فتشنيعه على استخدام كلمه مخطوطات مهمه شيء عجيب جدا، ويدل على جهله وعدم انصافه. عموما هي مجرد تلاكيك فارغه، عاوز يطعن باي طريقه، عاوز يشكك فيا ويطعن فيا باي طريقه، مش هدفه الحقيقه لكن هدفه الطعن فقط. عموما خلينا نكمل بعد كده وبيقول ايه. كويس. لكن هناك مخطوطات تعود إلى بداية القرن الثاني، والقرن نعم. الثاني مليان مخطوطات، والقرن الثالث أيضا مليان مخطوطات. طبعا هو ما اتكلمش عن القرن الاول الميلادي لانه عارف ان مفيش مخطوطات للعهد الجديد من القرن الاول. طبعا انتوا فاكرين كنا قلنا ان عندنا غالبيه نص القران من القرن الاول الهجري. بعد كده بيقول ان القرن الثاني، هو بيقول كده القرن الثاني مليان مخطوطات، وهو هنا بيبالغ او بيكذب او ربما ما يعرفش، لان عدد المخطوطات اللي من القرن الثاني فقط 7 مخطوطات. فهل كلمة مليان مخطوطات تعبر فعلا عن 7 مخطوطات؟ يعني 7 مخطوطات دي معناها ان هو مليان مخطوطات، منهم بردية 52 اللي اتكلمنا عنها اللي هي طابع البريد ما فيهاش غير كام حرف فقط. فهل هذه أمانة يا أيها القس البروتستانتي؟ لماذا تكذب؟ 7 مخطوطات فقط من القرن الثاني، وبيكذب وبيقول مليان مخطوطات. ألا تخجل من الكذب؟ طبعا مفيش كلمة بنقولها بدون مرجع، ما بنتكلمش كلام مصاطب الحمد لله. على الشاشة واحد من أهم المراجع اللي بتتكلم عن نص العهد الجديد اللي هو ذا تكست اوف ذا نيو تestament، تأليف كيرت ألاند وبارب ألاند، وده مرجع مهم وأساسي لدراسة مخطوطات العهد الجديد. فلماذا لم يراجعه القس قبل الفيديو؟ ولا هو طالع يتكلم براحته على أمل إن محدش من المسيحيين اللي بيتفرجوا هيبحث وراء ولا هيطالبوه بالمرجع؟ عموما بيننا وبينكم المراجع. هتلاقوا في المرجع عاملين جدول لتوزيع المخطوطات اليونانية للعهد الجديد من القرن الثاني حتى القرن السادس عشر. فبيقول لك ان القرن الثاني عندنا مخطوطتين، وفي نهاية القرن الثاني 4 مخطوطات، وفي مخطوطتين مختلف فيهم هل هم من الثاني ولا من الثالث. خلونا نحسب ونتنازل ونقول من الثاني رحمة بهذا القس البروتستانتي. فكده إجمالي جدول كيرت ألاند وباربر ألاند هم 8 مخطوطات فقط، ولو حذفنا المخطوطتين المختلف فيهم وحطيناهم في القرن الثالث فكده عندنا في القرن الثاني 6 مخطوطات فقط. خلي بالكم ان اي قصاصة صغيرة بيحسبوها مخطوطة، يعني ما تفتكروش ان كلمة مخطوطة معناها ان نص كبير او مخطوطة كاملة او صفحات كتير، ممكن قطعة صغيرة بس. ونفس المصدر في صفحة 57 عاملين جدول باسماء هذه المخطوطات. فقالوا ان بداية القرن الثاني عندنا بردية 52 اللي هي مخطوطة طابع البريد، وخلال القرن الثاني عندنا بردية 90، ومن سنة 200 ميلادية عندنا بردية 32 و46، وعندنا 64 و67 وبردية 66. طبعا سنة 200 المفروض القرن الثالث، لكن رحمة بهذا القس البروتستانتي خلونا نقول انهم من القرن الثاني. ومخطوطتين مختلف فيهم هل من الثاني ولا الثالث، بردية 77 مخطوطة 0189. يعني بأقصى تقدير ومع التنازل والتهاون هيكون عندنا 8 مخطوطات فقط من القرن الثاني، ولو عملنا حساب دقيق بدون تهاون ولا تنازل هيكونوا فقط مخطوطتين، بردية 55 وبردية 90. ومع ذلك القس البروتستانتي بيكذب وبيقول مليان مخطوطات، مفيش أمانة إطلاقا. ربنا يهديك يا أيها القس البروتستانتي، ربنا يهديك. والعالم ديفيد باركر في كتابه مخطوطات العهد الجديد ونصوصه، وده مرجع علمي محترم جدا، عمل جدول عن مخطوطات العهد الجديد، وقال ان القرن الثاني فقط في مخطوطتين يونانيتين، مخطوطتين يونانيتين فقط زي ما قلت فوق. يعني هو ما تهاونش زي ما انا تهاونت في البدايه، مفيش اي مخطوطه لاتينيه قديمه ولا اي مخطوطه للفولجات اللاتينيه. وفي الجدول ذكر ان عدد المخطوطات اليونانيه حتى القرن الثامن هم 317 مخطوطه فقط. يعني كلمه مليان مخطوطات دي لم تتحقق اصلا الا بعد القرن الحادي عشر. بعد القرن الحادي عشر المخطوطات بدات تكثر، يعني بعد 11 قرن من المسيح عليه السلام. الكلام ده ذكرناه فوق، ونقلنا كلام مايكل هولمز ان 85% من مخطوطات العهد الجديد هي بعد القرن الحادي عشر. على كل حال القس البروتستانتي بعد كده بيبدا ان هو يتكلم ويذكر بعض المخطوطات اللي من القرن الثاني، يعني بيرد على كلام العلماء المتخصصين. عموما خلينا نشوف بيكمل وبيقول ايه. بسرعة في عجالة هذكر كام حاجة توريكم إلى أي مدى هذا الداعية فعلا بيكذب وبيدلس على الناس، ما بيقولش الحق. لا هو يعلم شيء عن الكتاب المقدس ولا يعلم أيضا شيء عن مخطوطات القرآن. مخطوطة جون ريلاند كويس، ودي جزء من إنجيل يوحنا والأصحاح 18، وبتعود إلى سنة 125 ميلادية. يعني الفارق الزمني ما بين أن يوحنا الحبيب كتب إنجيله
وما بين هذه المخطوطة فيعني لا يزيد عن 40 50 سنة. كويس. والمخطوطة دي وجدت في مصر، ومعروف ان انجيل يوحنا كتب في افسس. يعني تناقلت المخطوطات وكانت بتنقل وتنسخ من مكان الى مكان. كمان عندنا مخطوطة بودمر، ودي هي مجموعة من البرديات تعود إلى سنة 150 ميلادية وتحتوي على أغلب إنجيل يوحنا. خلونا نقف هنا. بردية 52 علقنا عليها مسبقا وقلنا انها مجرد قصاصة صغيرة جدا، اللي هو حاططها في الشاشة عنده، حاطط الوش والظهر، مش دي حتتين، لا ده الوش والظهر حاططهم جنب بعض عشان يكبرها شوية. يعني هذه القصاصة لا ينبني عليها صحة النص، كم حرف فقط، فأقصى ما يمكن أن يبنى عليها هو وجود إنجيل يوحنا في سنة 125 ميلادية، لكنها بالطبع لا تقدم أي شيء لصالح النص لأن ما فيهاش نص أصلا. بعدها بيتكلم عن بردية 66 و72 و75، وزي ما شفنا في جدول كيرت ألاند بردية 66 من سنة 200 ميلادية، لكن خلونا نقول إنها من القرن الثاني، مش مشكلة، خلونا نتنزل مع هذا القس البروتستانتي المسكين. وبيتكلم عن بردية 72، وطبعا هو هنا بيكذب لأنها مش من القرن الثاني. نرجع تاني لجدول كيرت ألاند وباربر ألاند، هنلاقي الجدول حاطط بردية 72 من مخطوطات القرن الثالث والرابع. يعني العلماء وضعوا تاريخ من نهاية القرن الثالث وبداية القرن الرابع، لأنه مش هيقدر يحدد تاريخها بالظبط يعني. وقالوا ان هذه المخطوطه تقع في هذه الفتره. وكذلك القس البروتستانتي بيتكلم عن برديه 75، وهنلاقي في الجدول ان هي من القرن الثالث. فلاحظوا يا اخوه ان القس البروتستانتي وصديقه ما بيتكلموش بمراجع، هو عمال يتكلم فقط المخطوطه الفلانيه والعلانيه ايوه، فين المراجع؟ اين ما يثبت كلامك؟ لماذا لا تقدم مراجع يا ايها القس البروتستانتي؟ انت بتتهمني بالكذب، فالمفروض تكون صادق وتقدم ادله تثبت كلامك، لكن انت بتدعي ان هذه المخطوطات من القرن الثاني، ولما بنرجع للمراجع العلميه المتخصصه بنلاقي كلامك غلط. الكاميرا فصلت وانا بتكلم، والحمد لله انا سمعت صوتها. تخيل كده كنت ممكن افضل اكمل كلام زي ما انا واجي اشوف الفيديو بقى خلاص تصويره ارتاح بقى، الاقي ان الكاميرا فاصله، يعني هيبقى شيء جميل. الصعب بقى ان المايك ده، شايفين المايك ده ممكن يفصل، ان في قطعه هنا وقطعه فوق الكاميرا. المايك ده ممكن يفصل في اي لحظه، ولو فصل مش هاخد بالي بقى، فربنا يستر يعني. المهم ان احنا كنا واقفين عند نقطة ان القس البروتستانتي بيتكلم عن مخطوطات معينة وبيقول ان دي من القرن الثاني، ولما رجعنا للمراجع لقينا ان هي من القرن الثالث وبعد القرن الثاني. وبعدين هو بيتهمني ان انا بكذب. المراجع بتدعم كلامي وبتكذبه، فكده مين الصادق، انا ولا هو؟ مين اللي بيكذب، انا ولا هو؟ مين اللي عاوز الحقيقة ومين اللي عاوز يضل الناس؟ طيب هل هذه المخطوطات التي ذكرها تشهد لصالح نص العهد الجديد الذي يؤمن به هذا القس ويؤمن به المسيحيون، اللي هو في هذا الكتاب، يعني العهد الجديد اللي موجود هنا عند المسيحيين؟ هل يشهد لصالح الكتاب، المخطوطة تشهد لصالحه ولا ضده؟ بردية 52 اللي القس بيتكلم عنها مش هنتكلم عنها لان هي اصلا ما تشهدش الحاجه، لان اصلا ما فيهاش نص. بردية 66 اللي من 200 ميلاديه، واللي غالبيه العلماء بيحطوا لها تاريخ بدايه القرن الثالث. اولا هذه البرديه هي عباره عن 75 صفحه وهي جزء من انجيل يوحنا، والسؤال هو هل هذه المخطوطه تشهد لصالح النص ام تشهد ضده؟ نقدر نقول بوضوح ان نص هذه البرديه يختلف اختلافات كثيره جدا وكبيره جدا عن النص الحالي. فهذه البردية تحذف قصة المرأة الزانية اللي في الإصحاح 7 فقرة 53 حتى الإصحاح 8 فقرة 11. كنت كتبت بحث قديم ربما من 10 سنوات عن هذه القصة. فبردية 66 التي يفخر بها القس البروتستانتي ليس فيها قصة المرأة الزانية اللي هي عبارة عن 12 فقرة، يعني ما فيهاش موضوع انهم جابوا ليسوع امرأة زانية، ولا فيها انه قال لهم من كان منكم بلا خطية فليرميها اولا بحجر، ولا فيها ان يسوع قال للمرأة وانا لا ادينك. فالقصة كلها مش موجودة، موجود اللي قبلها واللي بعدها لكن هي مش موجودة. حتى البردية رقم 75 اللي القس اتكلم عنها هي من القرن الثالث، القس قال ان هي من القرن الثاني. هذه البردية ايضا ليس فيها قصة المرأة الزانية، وكذلك غير موجودة في المخطوطات او المخطوطة الفاتيكانية واغلب المخطوطات اليونانية. لذلك نسخة UBS اللي القس اتكلم عنها في فيديو سابق وضعت القصة بين معكوفين وكتبوا ان قراءة الحذف لها تقييم A، يعني متأكدين من ان هذه القصة غير أصيلة. فلاحظوا كيف تشهد المخطوطات التي يفتخر بها القس على تحريف كتابه وعدم صحته. مش قصة المرأة الزانية بس، لكن ده مجرد مثال. ولا اقول لكم خلينا ناخد كم مثال تاني، يعني ناخد كم مثال تاني عشان نثبت ان هذه المخطوطات التي يتحدث عنها القس تثبت تحريف الكتاب ولا تشهد لصالحه. بردية 75 وهي مخطوطة كانت تحتوي انجيلي لوقا ويوحنا،
مكتوبة على 144 صفحة ولم يبق منها إلا 102 صفحة فقط، ويرجح ناشرها أنها كتبت في الفترة بين 175 و 122 ميلادية. تحذف من إنجيل لوقا الإصحاح 22 الفقرات 43 و 44 اللي هي بتقول إن في ملاك ظهر ليسوع ليقويه، وإذ كان في جهاد كان يصلي بأشد لجاجة وصار عرقه كقطرات دم نازلة على الأرض. الكلام ده غير موجود في بردية 75. فهل كاتب البردية انزعج من نزول ملاك للإله يسوع ليقويه فحذف القصة؟ ولا القصة أصلا مش حقيقية؟ سواء ده أو ده فده معناه إن الكتاب محرف وإن المخطوطات تشهد ضد الكتاب مش لصالحه. مثال آخر قصة الملاك اللي كان بينزل في بركة بيت حسدة ويحرك الماء في إنجيل يوحنا إصحاح 5 نهاية الفقرة الثالثة والفقرة الرابعة. اللي إن في ناس مرضى كانوا يجلسون في بركة ماء يتوقعون تحريك الماء لأن ملاك كان ينزل أحيانا في البركة ويحرك الماء، فمن نزل أولا بعد تحريك الماء كان يبرأ من أي مرض اعتراض. هذا الكلام ليس له وجود لا في البردية 66 ولا في البردية 75 اللي القس تكلم عنهم. مثال آخر في لوقا 23-34 النص المشهور اللي كتير من المسيحيين بيحبوه لما المسيح على الصليب وقال يا أبتاه اغفر لهم فإنهم لا يعلمون ماذا يفعلون. هذا النص ليس له وجود في البردية 75، حتى إن علماء نسخة UBS قالوا إنهم متأكدين من إن هذا النص غير أصيل. فهل ناسخ البردية انزعج لأن يسوع كان يطلب الغفران لقاتليه فقرر إنه يحذف النص ده؟ ولا النص أصلا مش صحيح وأضافه ناسخ فيما بعد عشان يظهر رحمة يسوع؟ نسخة UBS بتقول إن الرأي الثاني هو الصحيح، وذكروا مخطوطات كثيرة جدا كلها تحذف هذه الصلاة. كل دي مجرد أمثلة وهناك نصوص كثيرة غيرها. فيا أيها القس البروتستانتي أنت بتستخدم مخطوطات تشهد لما أريده، تشهد على تحريف الكتاب المقدس، لكنك بتضحك على الناس وعمال تقول عندنا مخطوطات كتيرة من القرن الثاني والثالث، واكتشفنا انها مش كتيرة اطلاقا، واكتشفنا ان هذه المخطوطات تشهد ضد كتابك المقدس، تشهد على تحريف الكتاب. فهل لديك الجرأة على الاعتراف ان الكتاب المقدس يختلف عن اقدم المخطوطات اليونانية؟ اتمنى تخيب ظني وتبحث عن الحق. فانا ما اريد لك الا الخير، انا مش طالع عشان افهمك او اغلبك، احنا مش في مصارعة، لكن انا طالع ارد عليك واعلمك واخد بايدك وايد اللي بيتابعوك. المراجع هي اللي هتظهر الصادق من الكاذب، ستظهر من يريد الخير للناس ومن يريد اضلالهم وخداعهم. عموما خلينا نكمل ونشوف بعد كده بيقول ايه. عندنا أيضا اتفاق البشائر الأربعة اللي بيعود إلى سنة 170 ميلادية. عندنا تشستر بيتي، ودي أيضا مخطوطة رقم 45 أو بي 45 بي 46 بي 47، واكتشفت في مصر وتتضمن الأناجيل ومعظم رسائل بولس الرسول. خلونا نقف هنا ونعلق. طبعا كالعادة مفيش مراجع ومفيش منهج علمي ومفيش أي حاجة، فهو لم يثبت إن هذه المخطوطات من القرن الثاني كما يزعم، ولم يثبت إن هذه المخطوطات تشهد لصالح الكتاب كما يريد أن يقول. هو في البداية بيتكلم عن الدياتسرون وقال إنه يعود لسنة 170 ميلادية، وده شيء عجيب. إحنا بنتكلم عن تاريخ المخطوطات ولا عن تاريخ كتابة النص، تاريخ تأليف النص؟ طبعا احنا بنتكلم عن تاريخ المخطوطات. ما يهمنيش هذا النص تم تأليفه امتى، المهم هو متى وجدت المخطوطات التي تمثل هذا النص. فما ينفعش تقول الدياتسرون بيعود لسنة 170 ميلادية وتسكت بدون ما توضح للناس ان ده تاريخ تأليف النص، بدون ما توضح للناس ايه هو الدياتسرون اصلا. فانت بتعتمد على الكم والكثرة فقط مش على الجودة. الدياتسرون باختصار هو كتاب عمله شخص اسمه تاتيان عاش في القرن الثاني الميلادي، وقرر انه يعمل كتاب يمزج فيه الاناجيل مع بعض فيخليهم انجيل واحد، فكده ما بقاش اسمه انجيل متى ولا مرقس ولا لوقا ولا يوحنا، حتى ان بعض العلماء بيسموه انجيل تاتيان. فهو جاب كم نص من هنا على كم نص من هناك وحطهم مع بعض. فالعلماء ما بيعتبروش الدياتسرون دليل على صحة الانجيل، لانه اولا مزيج للاناجيل، فكتير من النصوص غير موجودة فيه، يعني هو مزج الأناجيل، عمل قصة واحدة من الأربع أناجيل. وثانيا لأنه مش يوناني لكن سرياني، وده رأي أغلب العلماء. طبعا في قلة قالوا إن هو يوناني لكن أغلبية العلماء بيقولوا إن هو سرياني. فده بالنسبة لطبيعة الدياتسرون ولغته. القس بيقولوا إنه من القرن الثاني الميلادي، لكن هو هنا خلط بين تاريخ تأليف الدياتسرون وبين المخطوطات الموجودة للدياتسرون. تاريخ كتابته القرن الثاني، لكن المؤسف هو إن إحنا ما عندناش أي مخطوطة لا سريانية ولا يونانية له. عندنا مخطوطة عبارة عن ترجمة عربية للدياتسرون، والعلماء بيرجحوا أن تاريخ هذه المخطوطة العربية للدياتسرون من القرن الرابع عشر الميلادي. فعشان كده علماء النقد النصي وعلماء المخطوطات لا يعولون كثيرا على الدياتسرون. فحتى لو كنا نملك مخطوطات قديمة للدياتسرون كانت قيمتها هتكون محدودة، لأنه مجرد اجتهاد عمله تاتيان عشان يمزج بين الأناجيل ويخليهم كتاب واحد.
فما بالكم ونحن لا نملك مخطوطات قديمة له. والمفاجأة هي أن نص الدياتسرون العربي مش موجود في قصة المرأة الزانية كذلك. يعني رغم أنه بعد المسيح ب 14 قرن الترجمة العربية يعني المتاحة عندنا، إلا أن برضه قصة المرأة الزانية لا تزال غائبة. طبعا ده مش الاختلاف الوحيد. لماذا لم يقل القس أي شيء من هذا الكلام؟ هو اكتفى بنقل تاريخ تأليف الكتاب فقط، لكن لم يحدثنا عن طبيعته ولا عن مخطوطاته اللي هو الأهم من تاريخ كتابته. يتقربون إلى الله بالكذب لخداع المسيحيين وإضلالهم. بعد كده بيتكلم عن مخطوطات تشستر بيتي، فقال عندنا بردية 45 و46 و47 وهم من نهاية القرن الثاني. طبعا كالعادة كلام مساطب بدون مراجع وبدون أدلة، وده لأنه بيكذب. ولو رجعنا لجدول كيرت ألاند هتلاقيه إن البردية 45 و47 من القرن الثالث. هو ذكروا كده في الجدول 45 و47 من القرن الثالث مش الثاني. خلونا نقرأ تاريخ هذه المخطوطات من كتاب المدخل إلى العهد الجديد تأليف القس فهيم عزيز. في صفحة 118 يتحدث عن بردية 45 فيقول الآتي: بردية 45 ويرجع الناشر كتابتها فيما بين 200 و 250 ميلادية. وفي نفس الصفحة يتحدث القس فهيم عزيز عن بردية 46 فيقول: ويرجع الناشر أنها كتبت في النصف الأول من القرن الثالث. مش فاكر هو قال لي يرجع ولا يرجح، مش المهم الكلام هيكون على الشاشة. وبعدين بيتكلم عن بردية 47 فيقول إن تاريخها إلى النصف الأخير من القرن الثالث. يعني القرن الثالث مش زي ما القس البروتستانتي بيقول. وده نفس كلام جدول كيرت ألاند اللي عرضناه أكثر من مرة. فانظروا يا إخوة، الرجل لا يستخدم المراجع مطلقا، وكلامه مخالف لكلام المراجع العلمية. يعني بيكذب وبيستحمر المتابعين، عشان كده ما عندوش مراجع. ما هو هيجيب مراجع منين؟ المراجع كلها بتقول غير اللي هو بيقوله. طبعا كل هذه المخطوطات اللي ذكرها القس مختلفة اختلافات كبيرة وكثيرة عن النص الحالي، لكن لو مسكنا كل مخطوطة وأخرجنا الاختلافات مش هنخلص النهاردة. والأمثلة اللي ذكرناها مسبقا تكفي. كان المفروض القس البروتستانتي يمسك أي مخطوطة بيقولها ويتكلم عنها ويذكر كلام المتخصصين عن تاريخها ويعرفنا قيمتها، ولا هي مخطوطة كاملة ولا مش كاملة، هل هي مخطوطة لصالح الكتاب أم ضده. لكن هو فقط بيعتمد على الكثرة. احنا يا جماعة عندنا مخطوطات كتير قوي، وطلعت المخطوطات القديمة قليلة جدا، وطلعت كلها ضد الكتاب مش لصالحه. بعد كده بيتكلم عن كتابات الآباء والترجمات القديمة، وطبعا كالعادة كلامه خالي من المراجع، وبالتالي ليس له أي قيمة، وبالتالي ممكن ما نتعبش نفسنا ولا نعلق عليه أصلا. ولما يتكلم كلام علمي ممكن نهتم بيه. كفاية إن احنا ردينا على كلامه اللي فات، ورغم إنه كله بدون أي مراجع، لكن تعمدت إن أنا أعطيكم أمثلة على إن كلامه كله كذب. ولو كان كلامه صحيح كان قدر يحط مراجع تثبت صحة كلامه. كما تقول القاعدة: ما أثبت بدون دليل ينفى بدون دليل. يعني أنت ادعيت ادعاء بدون دليل، فأنا بسهولة هنفي كلامك بدون دليل، وهطالبك بدليل تثبت بيه ادعائك. وأنا عندي نداء لهذا القس البروتستانتي: يا أيها القس البروتستانتي، امسك أي مخطوطة قديمة من مخطوطات العهد الجديد وأثبت من خلالها صحة النص الذي بين يديك. أي مخطوطة اثبت من خلالها صحة النص ده. أو أقول لك هات أي مخطوطة يونانية حتى القرن السادس الميلادي، وسأثبت لك من خلالها أن كتابك المقدس محرف. أي مخطوطة تخطر على بالك، طبعا ما تكونش مجرد قصصها فيها حرفين. هات مخطوطة كبيرة وسأثبت لك من خلالها تحريف الكتاب المقدس. الكتاب ده هل ده صعب ولا سهل؟ لو لم ترد على هذا النداء وهذا الطلب فالمسيحيين يتأكدوا من صدق كلامي إن مفيش أي مخطوطة يونانية قديمة تشهد على صحة الكتاب المقدس. المسيحيين يشهدوا عليك، فهل تقدر ترد ولا مش هتقدر؟ هنشوف. سنتوقف هنا، وإن شاء الله يكون لنا فيديو قادم قريبا للتعليق على باقي فيديو القس البروتستانتي وصديقي. ولو أنت مهتم بموضوع مخطوطات القرآن ومخطوطات العهد الجديد ممكن تقرأ كتاب الأخ الدكتور أحمد الشامي، له كتاب ممتاز جدا للمقارنة بينهما، وسأضع لكم الرابط في التعليقات، وأنا شخصيا استفدت منه كتير. انتهى الفيديو، إذا استفدت منه اضغط لايك وانشره للمهتمين لتعم الفائدة. وما تنساش تتابع قناتنا الجديدة قناة أحمد سبيح، يكون فيها بث مباشر خلال أيام إن شاء الله. انتهى الفيديو، ولو حابين تدعمونا ممكن من خلال بترون، والرابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.